السلام عليكم، معكم ديكولز. مرحبا بكم في لا نوفيل فيديو هادي تاع لو جيد الجيريان تاع بلود بورن. فوالا راني خديت بلاصة البوبيا هاديك، راني لابس كيما هي، حاوزتها سي بون، غلت منها دوكو ديت بلاصتها. ما عندك راني برك نتقعد برك. البوبيا كي تخرجوا في لو غاف دو شاسور وما تصيبوهاش لهنا، ما تبانيكي وما والو. تكون في واحد لاطومب الفوق، جو سي ميم با واش تكون دير، تكون لهنا، تصيبوها لهنا. الوغ نعاود نرجع لا توني تاعي. فيو كو في لا بريسيدون فيديو شفنا لا زون كاشي تاع لو جو اللي هي لونسيان اتوليي، ورحنا حوسنا طفله صغيره مالوروزمون صبناها ماتت، وزدنا تاني قتلنا انريك اللي دينا لا توني تاعو شابه هادي اللي تيزيستي لا فودر. دوكا قلت لكم نروحوا لي نوفيل اون نوفيل زون اللي هي شارل ليك، هامويك شارل ليك. هاد لا زون هادي تعجبني بزاف، باسكو الي ستيل سي با شغل غابة كدا، فيها لي سونسيال، فيها العجايس، فيها ميم لي زينمي تاعها شابين يعجبوني. فوالا دونك نروحو نشوفو لا زون هادي، وفيها ان اوبجيكتيف. وعلاش انا رايحين لا زون هادي؟ باسكو تو سامبلومون اون فوا نقتلو لو بوس تاع لا زون اللي هو ساهل. اون فات لو بوس سي دو سوسيال، وحده انفيزيبل، اونفان هما في زوج انفيزيبل، مي من الاول تجي لا باغ دو في تاع لا بروميير سوسيال. اون فوا نقتلو لا بروميير سوسيال، لا دوزيام سوسيال تولي، ولو كان ما نقتلوهاش رابيدمون تعاود تولي لا بروميير سوسيال. دونك سي اون زون دو فارم. انا بور موا سي اون زون دو فارم، مي لوبجيكتيف تاعنا في لا زون هذيك سي كو ريكوبيريو ان اوتي داتوليي اللي بيه نقدروا نيكيبيو دي رون. لي رون هادوما اللي ريكوبيريناهم في لو جو، هاد لي رون هادوما. دونك ديريكسيون لا غروند كاتيدرال، ماشي لو فوبور لا كاتيدرال، لا غروند كاتيدرال ديريكتومون. الو انا لوبجيكتيف تاعي في هاد لا فيديو نجيب 20,000 ام، 20 ام، راني نهضر بلي زام شغل راني نلعب في دارك سول. نجيب 20,000 ايكوتسون باش نشري لا لام دو لودويك. تشوفوا هاد لا زون هادي لهنا الفوق، شغل دي بالكون كدا كابابل، كاين عفسه الفوق، مي اون فيغا سا بيان ابخي. ايوا نديماريو لشارل ليك. سي ميم با علاش لبست لا توني، بالك كي قلت راني رايح للغابه شغل لبست خضر كيما الغابه، سي بون كواكو سا في ستيل. الوغ نيليمينيو هاد لي زينمي اون 4 كو. فوالا يجينا هذا. شوفوا الاخر تاعو كشا هيك معمرة بلا فولي. فوالا فيو كو راني نفارمي في لي زون نقتل لو جيون. اون فات كي قتلنا اميليو شوفوا شغل لونفيرونمون الحال شغل تبدل ولا صومبر شويه. سي با ايداكو تشوفوا فيه نتوما عندكم، مي لا فيل ولات شغل تريست. لا فيل ولات فريمون تريست، ميم لي جيون هادوما شغل راهم فريمون تريست، شغل راهم سافا با كاع. مي حنايا كوم حنا دي زالجيريان، الوغ نسيو نقتلوهم. فوالا ما خليتو يدير اوكان جاست، ان فراغمونطسون. باش نروحو لشارل ليك حبطنا من لا كروند كاتيدرال منا. شوف شو ميت ريح ما تمسخر، سق مراحك زعما هكدا، سق مراحو اوكي. نحبطو من دروج، ناخدو على دغوات وين ريكوبيرينا لي زيتام هادو قبل ما نضربو مع اميليا. هدا شفيتو ريكوبيرينا ان ايتام هنا، ان دوزيام ايتام هنايا. فوالا ندخلو تحت لا غروت هادي، نورمالمون كاين اون انسكريبسيون لهنا مي جو نسي با واش مكتوب. سي سينيستر، تلقاو دي اون غروت هكدا فيها دي طومب هكدا باينه مسكونه. هاد لا غروت فيها دي طومب هكدا، سي لا ديريكسيون ارتستيك خدمت خدمه فريمون شابه. الوغ يجينا البروميي انمي نيكيبيو برك لي بوانيار هادوما امبوزوني باش ناتيريو برك فيهم لي زينمي.
الوغ هذا كلب جديد برك عنده شغل موس في فمو ولا سي با واش عنده في فمو. فوالا موس. فوالا نروحو على لا دغوات عندنا سنايبر هنا مع كلب. سي با اذا كنت تسمعوا واحد لو سون مي اي خرجت اون سورسيير. والله والله لا سورسيير جاب ربي سمعت الحس تاعها. هاي ليك راكو تشوفوا شعرها كبير لهنا وتخرج واحد اخرى لهنا. هاي ليك نسيو ناتيريوها. ما قستاش. فوالا دوكا قستاو. سي با اسكو نقدروا نديرو لها ان كونتر ولا لا لا. وي نقدروا نديرو لها ان كونتر. عندها اون بال دو في كونسيكونت. نونشينيو لها. فوالا بالكو برك على لا دروات لهنا كاين 3 سنايبر ميتيريو. حنايا اون فا سوكوبي دو كوتي غوش برك ناتيريو هاد لا سورسيير تانيك. ما تخلعكمش بشعرها ما عندها حتى ما شغل خلايع برك. نسيو نديرو لها ان كونتر. ايوا الي بيان فات. فوالا 3 كو تموت. اوكي صافي بليزير لي خرجت باسكو في لا فيديو دونترينمون تاعي ما خرجوليش هاد لي سورسيير جو نسي با علاه مانيش فاهم علاش ما خرجوش. الوغ هنا عندنا ان سنايبر وعندنا كلب. حنا راهو موش جرى عليا باش تكوفرينا هكا يتيري نخلوه يتيري انكو. او الله على بالي كنت نكوفري نعمر الدم تاعي ما طاحش بلو لوان. نجي لهنا عندنا ان سنايبر هنا. عندنا واحد اخر ان بو بلو لوان منا وعندنا واحد اخر مخبي مور الشجره. الوغ واش ندير نجي لهنا اللي كيدير الاول هنايا هذاك هو يتيري لي طومب هادوما يكوفريونا. اللي كيدير دوزيام تروازيام يجبد سيف نورمالمون. فوالا اللي كيدير باسكو لو كان نروح نقتل هذاك اللي راهو يتيري نروح نقتلو هو الاول واش يصرا. هادوما اللي راهم هنا يتيريو عليا. شوفوا واش كاين هنا دي باغيل تاع الزيت الوغ يتلطخوا عليا وينقصوا لي بزاف الدم. دونك سي بور سا جيت قتلت هذوما. الوغ حنايا واش دارنا دوكا جينا من لهيه حبطنا وين وشاعل الضو هذاك لهيه. جينا على لاغوش اون في لو تور وجينا لهنا باش اللي كيديو لي ديفيرون انمي هادوما وريكوبيريو لي زيتام. اللي يحب يفارمي لي بال يجي لهنا. الوغ هنايا عندنا كات. الوغ هنا عندنا كات سنايبر. واش نديرو نقتلو واحد نديرو دي غولات باش ما يقيسوناش الاخرين. شفتو شحال نقصو لي غير ما قتلوني كاريمون. نعمر الدم تاعي ونعاود جو بار موكوبي بيهم. فوالا كي يقيس كان سنايبر واحد معليش مي كي يقيسوك دو بال على ضربه ينقصولك انورميمون. ديسوندر نيكروسون اي نيكروسون. هاد لا زون هاديا كملت قعد لي برك نورمالمون زوج كلاب لتحتا وان سنايبر. قبل ما نحبط ليهم نريكوبيري ان فراغمون جومو. فوالا هام ليك زوج كلاب لهنا ويلي اللور بعداكو برك اللي كيدير الاول ونزيد الدوزيام اللي حصل في لي طومب هادو. يعطيكم الصحة لي طومب اللي عاونتوني. السنايبر هذا نورمالمون يجينا ساهل. فوالا لتحتا كاين باب كاين نحطو ماتيريال مي وشنو دوكا تخرج اون سورسيير جوست قبل الباب. فوالا هاي ليك لا سورسيير خرجت جوست قبل الباب. نونشيني لها ما قعد لهاش بزاف. ندير لها ان كونتر واللي كيديرو باي باي صراحة 17 ميلان يعني قريب ل 20 مليون الخاوة. بون هنا سبا بان تحوسو باسكو ما كاش لي زيتام اني لحقت لشارنا اللين. الوغ
هاد لا زون هادية سي اون زون سامبل فيها هاد المهابل المهبولات هادوما تقول سي با شنو نهبطو نفارميو فيهم رابيدمون 20 لام ونعاودو نولو لو غاف دو شاسور باش نشريو لا لام دو لودفيك. نطول لارم تاعي يا اخي جايحة يا اخي اروح نورمالمون دو كو يموتو. فوالا اون دو كو يتخيبسو. بون حبيت انا نبدا نرجع هادوما باش ما تلفلكمش. هنا كاين شغل ان ستيل دو رون بوان. تيان جي جامي ريماركي هاد لا ستاتوات هادي. اون فات هاد لا ستاتوات تشبه لهاد لينمي اللي راهي هنايا هادي. شوفوا واش راهي رافده في يدها شغل الحديد تاع لا روباسي. ريكوبيريو دي بيير دو سون دي جومو تانيك. كاين انيمي في الدرج الفوق ناتيريوها باش نكونو مهنيين سما في لازون هادي. ارواحي فوالا باش ريكوبيريو ليتام هذا هنا. اي انجيكتي سي لاي هذا سي تاع لي دونجون كاليس. الوغ هنايا كاين انيمي يلزم تهضروا معاه. لو كان ما تهضروش معاه غير سوبريميو الجو. سي لينمي لو بلوز امبورطون في لو جو كاع. هنا عندنا راكورسي قلت لكم لينمي سي لو بي ان جي لو بلوز امبورطون. هاوليك راه هنا اسمعوا. دوك ماشي مهابل في هاد الفيلاج هذا رحم باباكم. نيمبورت كو. الوغ نكملو طريقنا. عندنا اون سورسيير راح تخرج لنا لهنا نسيو ناتيريوها غير تخرج نتيريو عليها نبوس. يا رواحي يا رواحي تجري. رواحي باش ندير لك ان كونتر. شحال نحب كي ترفد يديها هكذا في السما. راح نزيد لها 3 كو. فوالا او صافي بليزير جا الكلب باسكو كنت نخمم كيفاش ناتيري الكلب هذا. اون فوا نقتلو الكلب اي لا سورسيير يولو لنا دي زينمي ساهلين. عندنا هذيك الفوق تيري بكوكتيل مولوتوف. عندنا هذيك اللي طلعت منا. حنا واش نديرو نسيو نجو منا. شتو ديجا شجرات بروتيجينا باش ناتيريو هادية. راك شايف تقيسك بماطو هذا. فوالا اونتخ طون الاخرى حبطت لتحتو نبروفيتيو مع هادي. هاديك راهي تمشي مازال ما شافتنا. فوالا وريكوبيريو ليتام لي راه مور الشجره لهنا ما تنساوهش. اون بليس دو سا نيكروسون. نطلعو ريكوبيريو ليتام الفوق. خلاتو هاديك المهبوله كوكتيل مولوتوف. هنايا بالاكو باسكو عندنا حبيبنا. فوالا نديرلو ان كونتر. نزيد نونشيني لو دو كو. صافي شنو على بالكم نعاود نولي لو غاف دو شاسور. نعاود نولي لو غاف دو شاسور بار لا سامبل بون ريزون نشري ليبي دو. يعني نخمم نحل لو راكورسي ونعاود نوليه نحل هاد لو راكورسي هذايا. هاوليك الميكانيزم هاوليك الجال ملاح حنا يلزم نحلوه. الوغ هنايا ما نساوش ريكوبيريو ان ايتام. وهنا تانيك مخبي قلت لكم اون فا ايسيي ريكوبيريو كاع لي زيتام. ان ايتام سي دي فراغمون جومو باش هكذا كي نطلعو لام كي نشرو لام لا لام دو لودفيك او موان نقدرو نطلعوها بلوس 5. الوغ هنا نقدرو نحبطو من دروج هادو مي جو ديكونساي تحبطو منا باسكو ريغاردي كاين ان انمي سيتوي جوست لا. هاوليك نصوطيو عليهم. فوالا تخيبس. هنا عندنا لي كوربو يفو ميو اكتيفي نيليمينيو هاد لو بريميي كوربو باسكو عندنا اون سوسيال. بور لو مومون مازال ما شفنا. الوغ نروحو بروفيتيو نيليمينيو هذا. بون تجي ولا ما تجيش.
Aïe aïe. Voilà. شفتوا هاد لي سورسيال سون با فريمون فاموس. شغل ماشي صعب بزاف، شغل تم راهم صحاب الهول. ها شنو هادوما. فوالا. وعندنا واحد هم كوفا روحو، كاين كوربو مازال ما مات، هم كوفا روح. شفتوه. ديكالي. الوغ لو راكورسي اللي هضرت لكم عليه من قبل هاوليك، هذا هو اكتيفيوه وعاود رواحو. تري بيان. هنايا ارواحو جوست هنا اتيريو لينمي هذا وعاودو روحو لا زون هادية، باسكو هاد المرة هادي صامتو. باسكو لو كان تروحو تضربو لها لتما، لو سول اوبجيكتيف تاعها شنو هو؟ سي تطبعكم في لو فيد. نريكوبيريو ان ايتام هنا، ديسوندر كيف هاد لو بون هذا ناتيريو الضغط هذا، بصح ما نضربوش في البون هذا. هيا روح قيدوه حتى لهنا. يا روح. ها روح. انت على بالك وانا على بالي. روح نضربو معاه في جهة وين نقدروا نميتريزيوه بيان، باسكو حنا مانا حايبين نطيحو، وكي نقتلوه مانا حايبينو يطيح لتحت، باسكو يعطينا دو فيول دو سون. نطلعو في البون هذا. هيا بعداك على لاغوش عندنا وحده تيري بكوكتيل مولوتوف وراي. يمنا ما تحشمش. وعندنا صاحبتها هايك لهنا. ودوكا عندنا كلب يجينا اون فاس. فوالا زوج ضربات يموت. الوغ هنايا كاين في بروميير ايطاج، اسمعوا، كاين الشيخ مشى زورونت الفوقا مي مازال ما راحو له. هنايا كاين في بروميير ايطاج كاين ليزار، مي وشنو كي شوفنا ليزار تخرج اون سوسيال، حنا واش نديرو؟ نروحو نقتلوه رابيدمون ليزار. هاوليك نقتلوه رابيدمون، اون فوا يموت نديرو دي غولاد نخرجو برا. هنا لا سوسيال ما اوكي. راني حايب نعرف لا سوسيال وراهي. ايوا سي بيزار، باسكو نورمالمون لا سورسيير راهي هنا وما تقدرش تخرج. مي وين راهي؟ راهي لا سورسيير. دو فراغمون بير 200. هاي انجكتي. والله غير ما على بالي وين راهي. ماتت طاحت تحت لاماب. والله غير سي لا بريميير فوا لي تصرالي فريمون. هنا على دروات عندنا الشيخ شازغولونت تاع من قبل اللي سمعناه نقتلوه، ريكوبيريو 4 بال. هنا ريكوبيريو ان جوايو، وهنا صافا دو ديمون. سي بيزار والله لا بريميير فوا اللي تصرالي هادي تاع لا سوسيير طيح تحت لا ماب. اونفان جو سي با صرات لنا اذا شفيتو كي جينا حين نضربو مع لو بير غاسكون هذاك اللي اللي قتلنا حبط تحت لا ماب. لهنا كيف لا سوسيير طاحت تحت لا ماب. غير بون الوغ نخرجو لهنا. انا نشوفو نشاطو لها تري انتريسون، سي اون زون مانيفيك مي نروحو لها مي ماشي دوك. هنا بالاكو لو كان تروحو تجرو ديراكت راكو تشوفو عندنا نينمي هنايا، هاد العجوزة تجي تطبعكم ديراكتومون لتحتو. الوغ يفو ميو نجيبوهم ونقتلوهم. راك شايف طبعك هنايا شغل ما درنا والو، شغل خلاص. والله ماني فاهم وش راهو صار اليوم، سي بيزار يا. هادي جت تجري هكذا صابخومي. ايوه نقتلو هادي، نزيدو الدهس. هروح انفيتاسيون هاك. فوالا نديرو لو اتاك فيسيرال. دوكو يموت.
même pas deux coups, un coup mat تصيب. Bon, pour le moment مازال ما نرفدوش راهو عنده. Attention. هادية كانت مخبية على لاغوش ومازال نافونسيو. كاين ان انمي تيري علينا بكوكتيل مولوتوف على الشجرة هادي حرقتها كاع. نسيو نقتلوها بلا ما تطيح. بالك نتوما تاني تطيحو. هيا بيان ماتت. فراغمون دو بيال دو سون. هنايا قبل ما تدخلو اتونسيون قبل ما تدخلو كاين خليني ما نكمل نفهم. كانت مخبية هنايا غير تدخلو تجي تحكمكم تذبحكم وما تبوتوش. هنايا حبطوا بالعقل وقفوا هنايا شوفوا واش كاين في لازون. عندنا زوج دروسة واحدة رايح واحدة جاي. هنايا نروحو نفتحو لو راكورسي تاعنا. عندنا 33000 ايكوتسون ما ريسكيوش بيهم. نولو لو راف دو شاسور. سكي بيان في لازون هادية سيكو تقدرو تفارميو باسكو كاين دي زينمي شغل ماشي واعرين بزاف. تسمى تقدرو تفارميو معاهم غابيدمون. طلعوا لي زيكوتسون تاعكم بيان كاع. ومن بعدك فكروني نطلع من لو فكروني يلزم نطلع من لو راكورسي من بعد يلزم نتفكر. نولي لو راف دو شاسور. ونروحو نشريو لا لام دو لودويك. obtenir lampe de Ludwig. فوالا 20000 ايكوتسون. دوك نوريلكم لا لام هادية شحال شابة. انا بيرسونيلمون تعجبني. فوالا هاي ليك راني رافدها. هاو لو موفزات تاعها. اتاك شارجي ضرب اتاك دي ستوك. تقدروا تيتيليزيوها دو مان. فوالا اتاك شارجي تاعها كيف اتاك لورد دي ستوك. كي تضربوا بالال 2 دير دي زاتاك فيرتيكال. نروحو نطلعو لها لي ديغا تاعها. اون سو مومون راني 124 اي لا دوزيام ارم لو كو بريسي تاعي راهو 174. نروح نطلع لي ديغا تاعها ونشوف شحال نولي. فورتيفيكاسيون نفورتيفيو لارم بلوس 1 بلوس 2 بلوس 3 بلوس 4 بلوس 5. تري بيان. نديرو لها دي جام بلوس 52 بلوس 54. مي جو بونس كو نحي لي جام اللي راهم لهنا في لو كو بريسي ونيكيبيهم في لا جام هادية. فوالا بلوس 66 et 69. نيكيبي دي جام في لو كو بريسي تاعي 30 et 32. الوغ نشوفو نكومباريو لي ديغا. الوغ ارم 1 راني 224 الله يبارك. اي ارم 2 راني 158. شفتو لا ديفيرونس اللي كاين. نورمالمون هادوك دوكا نضربهم نهفهم يموتوا. نسي نطلع بان نيفو نشوفو بكيدا عندي لي نيكروسون. اوكي الله يبارك. ماما نقدر نطلع بدو نيفو كاع. نو بان نيفو. بان نيفو. الوغ لو كان نزيد لا كومبيتونس تولي لي 227. لو كان نزيد لا فورس 228. بون نبدا نزيد في لا كومبيتونس. راني حايب الحكانس في لا كومبيتونس. فوالا لا طومب تاع شغل ليك هاي هنايا هادي هي. فوالا شغل لين ماشي ليك. سي با علاش نقول توجور ليك. فوالا دوك نشوفو هاد لي زينمي هادوما لي كولي نديرو لهم بلارم هادية. دوكو نشوفوها دوما شحال دير لي ديغا. ابارامون وان شوت
Ouais, one shot directement. C'est de هذا. Voilà. ونروحو ناخدو لو راكورسي تاع من قبيل. سي فري كو حتخرج لنا لا سورسيار، مي كاين اون تكنيك. لا تكنيك وشنو هي؟ سي كو كي تكون تخرج لا سورسيار حنا اون فا سو بريسيبيتي ليها باش نضربوها ديريكتومون. ديجا خرجت. بون معليش فيو كو خرجت واش نديرو؟ نروحو نسيو نونشينيو لها ديريكتومون. فوالا فوالا. ما تنساوش لينمي اللي راهوك على لاغوش لهنا نورمالمون هاي هنا. فوالا تيماجيني لو كان نزلنا ديريكت تري بيان. نشوفو مع الدهس هذاك وراهو فيك يقتلنا هادية. أروح اون دو كو كيف يموت. دو فيول 200. جوري دو نشارجي لي فيول 200 قبل ما نعمر. الوغ وراهم لي زوج دروس هادوك، واحدة منا واحدة منا. نبداو بهذا. يبانو هكذا بالاس كدا، مي سي فري كو صامتين كدا، مي اون فوا ديرو لهم ان كونت خلاص يجوكم ساهلين. دوكا نروح ريكوبيري لي تام عليها. هكذاك وقاسني. ريكوبيريو لي تام دو فيول. الوغ هنايا لا تكنيك وشنو هي؟ سي كو عندنا واحد زوج ثلاثة أربع كلاب، وعندنا واحد من الفوق. لا تكنيك سي كو نجوزو لهم من الفوق، نجوزو من الفوق ناتيريو البروميي شيان اللي هو هنا. أروح اللي كيديروه نجو لهنا نورمالمون الآخرين يطلعو. دوزيام تروازيام هو هنايا تانيك. كاتريام جا من اللور، قعد لي نورمالمون واحد سي با علاش هو يصوت عليها. ريح الدم نورمالمون تليكيداو يعطوني ان فراغمون دو بياد. ريكوبيري ان ايتام يسوند. هنايا عندنا كيف عندنا كلب و وحدة تيري بكوكتيل مولوتوف. هروح فوالا اللي كيدير باش هي تجيني سهلة. فوالا اون فوا اللي كيديو هادوما ريكوبيريو ان ايتام جاي على لاغوش. قلت لكم نعرف لي زيتام لومبلاسمون تاعهم، مي لو نون من داك يتلف لي. الوغ لا رون هادي لهنا، هاد ليتام سي اون رون. بعداك وباك طيحو في الماء، روحو مشو لها غير بالعقل باسكو سا سخي باد طيحو في الماء لهنا. ريكوبيريوها، ندورو لا كاميرا لهيه وندورو. فوالا لا رون لايك هادية سي كوا لاك. فوالا لا رون لاك هادية سي كو elle réduit les dégâts physiques. سما كي نديروها لي ديغا فيزيك تاعنا ينقصوا، سما كي يقيسونا ينقصوا لي ديغا فيزيك. الوغ لهنا اون فا اون ديريكسيون دو بوس ديريكتومون. لو بوس دوك تشوفوه ساهل، سي دو سوسيار كيما قلت لكم، وحده مخبيين شغل ما يبانوش لازم تحوسوا عليهم، اي اون ميم طون ينفوكيو دي سوسيار كيما اللي شفناهم. الوغ حنايا اون بروميير طون سيو نقتلو هذا رابيدمون. فوالا شتو وان شوت جبتو سيد ما كاش. بون يفو ميو نقتلو هادو من بعد نحلو الكوفر باسكو صامتين. فوالا
شفتو كيفاش نقتلو هادي. فوالا دوكا تيك هاد لا زون هادي ما فيها اوكان انمي، انا قتلناهم كاع ولحقنا رابيدمون لو بوس. نحلو لو كوفر جام سونغلونت، نعمرو الدم، ريكوبيريو دي فيول 200 عليه ونديماريو نضربو مع لو بوس. شوفو راني نضرب مع لو بوس عندي 23000 قريب 24000 ايكوتسون باسكو سي ان بوس نورمالمون يجيكم ساهل. الوغ هنايا الفوق وين راهم مكسر هاد القرمود كاين ليزار، غير نضرب هاد لي باغيل يخرج يهبط. فوالا هيك يداه يعطيني دي بيير جومو، بالك نقدر ميم نطلعها بلوس 6. فوالا لو باترن تاع لو بوس تاعو هذا عنده اون سول ايتاب. لا بروميير شغل تكون مخبيه في لي كوان، تروحو تضربوها من بعد ديسباري، ومن بعد تعاود تخرج، تعاودو تحوسو عليها تخرج. مي جو نسي با اسكو هي ولا اختها باسكو هما سي دي جومال. مي دوك تشوفو سي فريمون ان كومبا فريمون ساهل. مي وشنو بالك بك بلي سورسيار لي انفوكيوهم اون بروميير طون فا با سو نحوسو عليها. هاي ليك هنا لا باك ستاب. شوفوا الدم تاعها كيفاش ينقص. سيون نضربوها ماكسيموم بالاي بي هادي. ديجا لحق الدم تاعها النص. الوغ نبداو نحوسو عليها في دي كوان هكذا. جو نسي با كل خطره وين تبلاصي روحها الكلبه هادي. شوفوا بالك هنا نو هنا ما كاش. نعاودو نولو بالك لومبلاسمون تاعها. نو كيف الوغ تكون في الكوان لهيهم. لا راهي في الوسط ها هيك. بالك لا سورسيير. بون لو فري بروبليم تاع لا زون هادية سي با هاد لي سورسيير، سي هاد لي سورسيير لي انفوكيوهم ما يموتي. هذا بيان. هاي ليك خرجت اختهم. مي اختها شويه صامت عليها، لازم نقتلوها رابيدمون. جو مونك دونديورونس بزاف. بالك هذا كي تيري عليكم بهاد العفايس هادوما فوايي شغل. فوالا تيري عليكم تبلوكيكم هكذا. من بعد شغل سي با دير لكم اكزاكتومون. الوغ هنايا نديرو دي رولاد فير لاريير باش ما يحكموناش لي سوسيال. نعمرو الدم تاعنا، نعاودو نسيو ناتيريو لي سوسيال حتى لهنا. مازال هاد تيري يعني. ولي سوسيال هادوما ما حبوش تقدروا تقتلوهم. مي انا راني حايب نلتهى بهاد لا سوسيال هادية. بون نبدا ديكيدي في هاد لي سوسيال هادوما اللي ما يحشموش. راكو تشوفوا راهي راهم في زوج ملهاه. مي البروبليم كي سبوز وشنو هو سي كو فوالا سي اللي كيدير هاد لي سوسيال ما حبوش يحشمو.
فوالا الاولانيه هي ماتت. دوكا قعدت لي الدوزيام اللي ملي تنوض وهي مخبيه. مي وين مخبيه جو نسي با. بالك هنا الفوق. لازم نقتلها رابيدمون قبل ما هاي منه. شتو هذا هو البروبليم، سي كو تيري عفايش شغل كوم سي تكوندانيكم بهم. هاي هاي شتو قلت لكم يلزم نقتلها رابيدمون باسكو اختها تنوض. هاي ليك لهاهم. ايوا سي لا بروميير فوا اللي راهم اغريسيف هكذا، جو نسي با علاش. كيما يقول لك اللي تحقروا يعميك. فوالا اي ماتت هادية. اون فا سو بريوكوبي بهادي. فوالا ان باك ستاب والسلام عليكم. ما ماتتش. ماتت سي بون. فوالا دوك نتوما دوك يموتو وحدهم هادوما. تخي بيان. لو سول بروبليم تاع لا زون هادي سي لي سوسيال هادوك لي انفوكيو و هاديك لا بريز لي شغل تباراليزيكم. سي لو سول بروبليم لي كاين. الوغ هنا كاين ان شاسور مسكين سي با كان مع الدبا كي تشوفو فيه مربوط كدا ريكوبيريو لوتي د لاتولي دو كاريل. الوغ بهاد لوتي هذا اللي نقدرو نيكيبي دي رون. اون فا با بيرد دو طون نروحو لو ريف دو شاسور. باش نوري لكم لي رون هادوك واش يصلحوا. نشوفوا لا نتاعي اذا نقدر نطلعها في لو 6 فورتيفيي. الوغ دوموندي 8 فراغمون، انا ما عندي 4 خصوني 4 نريباريو لي زارم تاعنا نكونوا بيان. الوغ لي رون هنايا تيكيبيوهم. فوالا ريماركيو لي عندنا 3 كاز هامليك، وهاد لا 4 كاز تاع لي سيرمون نيكيبيو فيها لي سيرمون. الوغ لا بروميير رون نيكيبي كومونيون باش تزيد لي اون فيول دو سون سميولو عندي 21. لا دوزيام رون نيكيبي héritier باش كي ندير دي زاتاك فيسيرال ني ريكوبيري لي بوين بي في. اي لا تروازيام رون نيكيبي لاك باش تنقص لي 3% من لي ديغا فيزيك. فوالا عندي 35640. راح نشوفو واش كاين جديد عند هادوما. الوغ كوتي ارم براتيكمون شفنا كلش. ارما فو كيف كيف. لي تونو كاين لا تونو تشاسور وكاين لا تونو اكسبلوراتور دو طومب. هاد لا تونو اكسبلوراتور دو طومب جامي ما شريتها، ما على باليش كيش عامله. نشوفو فوالا اون تو براتيكمون كيفاش عامله. راهي تبان شابه على كل حال. بالك دوك نشوف، بالك نشريها ومن بعد بصح دوك سكي مكونسيرن انا نطلع لو نيفو تاعي. Bienvenue chez QD. Très bien. الوغ لوبجيكتيف قلنا نلحقو ا 15. هذا هو لوبجيكتيف تاعنا 15 اون كومبيتونس. هذا بيان. نقدرو تانيك نزيدو فوالا بيان 15 اون كومبيتونس. نطلع لا فورس نو نطلع لا فيتاليتي تاعي. لا فيتاليتي تاعي لازم تلحقها 30 اونديرونس 20. فوالا استنى نشوف حاجة برك. نشوف لا توني هادي كابيشون اكسبلوراتور. كابيشون شباب. لي غون شابين. والسروال شغل ما درنا حاجة. عاملك لي بوت شتا الصيف. فوالا تخي بيان. دونك اون ا فيني لا زون تاع شارل ليك. في لا بروشين فيديو تاعنا ان شاء الله انا رايحين ندخلو لي بوا انتردي. وفي لي بوا انتردي راكم رايحين تشوفوا لي سافاس كومبليكي تاع الصح باسكو كاباب تخلط لنا شويه في لي بوا انتردي.
ان تو لي كان يعطيكم الصحه اللي تبعتوا لا فيديو هذه، ما تنساوش تخليو دي كومونتير، اي على بروشين ان شاء الله. السلام عليكم.